أصدقائي، إذا دائما في إطار الموديول ديال المانجمنت سيمستر 1 بروفيسور مسعودي. إذا دابا غنشوفو لا تيبولوجي دي ستركتور. دونك لونتروب كيما سبق وشفنا لا ديفينيسيون ديال لا ستركتور شنو هي في الفيديو اللي فات. اذا الاشخاص اللي ما شافوش شنو هي لا ستركتور، اللي ما عارفينش شنو تنعنيو بالستركتور، يرجعوا للفيديو اللي فات غياخدوا فكره ان شاء الله. اذا هاد لي ستركتور كاين بزاف ديال الانواع، يعني كاينين دي ستركتور اللي هما معروفين خلاوهم لينا ناس اللي هما متخصصين في المجال ديال التيوري دي زورغانيزاسيون، ديما اللي كيهضروا في هذا المجال ديال النظريات على حول تنظيم الشركات الى غير ذلك. وكاينين دي ستركتور اللي نقدروا نختارعوهم حنا، يعني كل شركه على حساب المارشي ديالها، على حساب الاحتياجات ديالها تختار واحد البنيه تنظيميه من اجل اداره الاعمال ديالها بشكل فعال. Donc, lorsqu'un dirigeant parle de division du travail, il peut exprimer trois idées différentes. Donc, قال لك سيدي مني واحد المسير تيدوي على التقسيم ديال العمل. دونك هنا كيقدر يعبر على ثلاثه ديال الافكار المختلفه. دونك اولا كنشوفوا التقسيم ديال العمل من خلال اون ايدي دو هيرارشي. دونك كنشوفوا الفكره ديال التسلسل الهرمي. دونك لا هيرارشي، كيفاش لا هيرارشي؟ بحال مثلا تلقى واحد الكوميساريه ولا تتلقى لتحت، يعني في الاسفل ديال هذاك التسلسل الهرمي ديال السلطه تتلقى واحد البوليسي عادي، شويه تتلقى واحد الانسبكتور، شويه تتلقى واحد الكوميسير كيحكم فيهم كاملين، واحد لوفيسي تحت من الكوميسير، فوق من الكوميسير كتلقى مثلا واحد ديفيزيونير بريفي. انا ما عارفش بالترتيب بالضبط، وانما يعني تيكون واحد التسلسل هرمي. الناس اللي تيكونوا الفوق بحال مثلا الوالي ديال الامن ولا الوالي ديال الجهه، تلقاه مثلا تيحكم في واحد الجهه كامله كاع دوك الشيء اللي فيها، هو فوق منهم في التسلسل. ومثلا كنلقى في القمه ديال التسلسل الهرمي تلقى مثلا الحموشي. يعني هنا كنشوف انا الشركه ديالي كيفاش غادي تكون الخدمه، كنفرق الخدمه ولكن بواحد الطريقه عموديه. يعني كيكونوا مستويات، كيكون واحد المستوى لتحت، وهذاك المستوى لتحت يكونوا فيه العمال ولي زوفريي اكسيتيرا. فوق منه مثلا تيكون واحد المستوى اخر كيكونوا فيه هذوك لي سوبرفيزور مثلا. فوق منهم تيكونوا مثلا دي شيف دو سيرفيس، فوق منهم كيكونوا مثلا دي ريسبونسابل ولا دي ديريكتور. فوق منهم مثلا الفوق كاع كتلقى له ديريكتور جينيرال. ممكن تلقى فوق منه لو بريزيدون ديال الشركه ولا لو باترون. يعني هنا كاين واحد الايدي دو هيرارشي، يعني كيفاش غادي نقسم الشركه بواحد الطريقه عموديه. يعني شحال غيكون عندي من مستوى في هذا التسلسل الهرمي، كيفاش غادي يكون عندي هذا التسلسل الهرمي. الفكره الثانيه اون ايدي دو فونكسيون اكزيرسي، يعني غنشوف الوظائف. دونك لي فونكسيون اللي غيكونوا في هاد لونتربريز. مثلا هاد لونتربريز كتحتاج لواحد الفونكسيون ديال الماركتينغ. مثلا هذيك الفونكسيون ماركتينغ كنلقى فيها الكوميرسيال وتلقى فيها الفونت، ليتود مارشي. كنحتاج مثلا لواحد الفونكسيون ديال ريسورس هيومان. دونك ريسورس هيومان يعني فيها الباي، فيها يعني لا ريمونيراسيون، الخلاص ديال الخدامه، فيها لا فورماسيون، فيها لو ريكروتمون، فيها لا موتيفاسيون، فيها لا جيستيون بريفيزيونيل دو كارير، فيها ليفالياسيون دي كومبيتونس، فيها بزاف الجيستيون دو ريسورس هيومان. مثلا كنلقى لا فونكسيون فينانسيير، فيها لو شوا d'investissement, l'analyse de la performance de l'entreprise, فيها le contrôle de gestion, فيها la comptabilité, فيها etc. كنلقى مثلا لا فونكسيون سيكوريتي ولا اناليز دي ريسك. مثلا كتشوف لي كونديسيون دو ترافاي، كتشوف ليجيان، كتشوف لا سيكوريتي، كتشوف الماناجمنت دو كاليتي اكسيتيرا. دونك على حساب الخدمه، على حساب لاكتيفيتي اللي كندير، على حساب الخدمه، واش اون انتربريز اندستريال، واش اون انتربريز مثلا اون انتربريز كوميرسيال ما غتحتاجش لشي امور بحال مثلا كيكون بارفوا لا فونكسيون ديال ريشيرش اي ديفلوبمون.
يعني تنغوشيرشي في لا تكنولوجي، تنحاول نديفلوبيها باش كنطور واحد اللوجيسيال ولا واحد السمارت فون ولا شي حاجه. باغ كونطخ ملي تنكون انا غير تنبيع ونشري ما غنحتاجش نشوف لا كاليتي ولا غنشوف الغوشيرش ولا ديفلوبمون ولا البيرو ديتود ولا ما كاينش داكشي. اذا على حساب لي فونكسيون اكزيرسي، على حساب كيفاش غتقسم الخدمه. دونك تنقسم الخدمه ديالي لدي فونكسيون تكنيك، فونكسيون كوميرسيال اكسيتيرا. دونك الخدمه تتقسم لدي فونكسيون كيما شفنا، ولا دي سيرفيس ولا دي ديبارتمون ولا دي ديفيزيون. Après, عندي une idée de produit fabriqué ou de projet mené à terme. دونك هنا تنقدر انني نقسم الخدمه على حساب كل برودوي. بحال مثلا كاين الاداره ديال البرودوي A، الاداره ديال البرودوي B، والاداره ديال البرودوي C. بحال مثلا انا كنبيع الحليب، وكنبيع الياغورت، وكنبيع مثلا جو سي با، كنبيع الحليب ديال الياغورت، وكنبيع مثلا شي عصير. اذا العصير عنده ديريكسيون ديالو، الحليب عنده ديريكسيون ديالو، والياغورت عنده ديريكسيون اداره ديالو. يعني تنفرق الخدمه على حساب البرودوي او على حساب لي بروجي. واحد لونتربريز مثلا خدامه مثلا عندها البروجي الاول هو تخدم على السماد ديال الارض، البروجي الثاني هو كتخدم على الماكله ديال تخدم على الماكله ديال الحيوانات، مثلا الماكله ديال المشاش ولا ديال الكلاب، وهذا هو البروجي الثاني ديالها. البروجي الثالث كتخدم مثلا على جو سي با، تخدم على المكملات الغذائيه بالنسبه للانسان مثلا. دونك هاد لونتربريز هادي تخدم على لي بروجي، فكل بروجي عنده ناس مكلفين به. دونك التقسيم تيكون سو فورم لي بروجي. اذا فاش تنبغي نهضر على التقسيم ديال الخدمه، تنقسم الخدمه بعدا على شكل واحد التسلسل هرمي معين في داك الهرم ديال السلطه. شكون غيكون في القمه، شكون غيكون في التحت، شكون غيكون الوسط. كنقسم على حساب الوظائف، يعني المهام او لي ميسيون، لي طاش، لي فونكسيون اللي خصهم يداروا. وتنقسم على حساب البرودوي ولا على حساب البروجي. Donc ces trois notions permettent de classer les différents types de structures et d'obtenir l'une des configurations matérialisées par le schéma suivant. Donc هاد لي كاركتيرستيك، هاد الخصائص اللي على اساسهم تيتم تقسيم لو طرافاي، تيعطيني واحد المجموعه ديال لي ستركتور اللي تيكونوا معروفين. هاد لي ستركتور اللي معروفين كلشي الناس تيقراو الماناجمنت اس 1 تيعرفوهم. دونك كنشوفوا هاد الطابلو هذا. لا، فاش كنقول كونفيغوراسيون يعني واحد لا ستركتور معينه، يعني واحد لورغانيزاسيون ستركتوريل. دونك مثلا فاش غنشوفوا لو كريتير، شنو هي الخاصيه اللي على اساسها غادي نقسم الخدمه، وغنشوف شنو هي لورغانيزاسيون اللي تتكون مناسبه. او لا هنا لا ستركتور كنعنيو بها لورغانيزاسيون، كنعنيو بها لا ستركتور. دونك مثلا الا كنت انا غنقسم الخدمه على حساب لا هيرارشي، دونك انا تيهمني غير لا هيرارشي، دونك انا تيهمني غير داك التسلسل الهرمي. دونك هنا لا ستركتور اللي غنخدم بها هي تتسمى واحد لا ستركتور هيرارشيك. يعني واحد لا ستركتور هيرارشيك، واحد البنيه، الشركه مبنيه منظمه على اساس واحد التسلسل هرمي ديال السلطه. يعني بحال العسكر، يعني الفوق تلقى واحد رئيس اركان الحرب، تحت منه كاينين دي جينيرو، تحت من هاد لي جينيرو كاينين دي كولونيل، تحت من هاد لي كولونيل كاينين دي ليوتنون، دي سو ليوتنون، دي سيرجون. المهم كاينين هادو كل واحد شاد ريجيون، كل واحد شاد فيلق. دونك كاين واحد التسلسل هرمي، بحيث مثلا من الجنرال كيعطي الامر كاع دوك اللي تحت منه ما منحقمش. دونك يعني الاوامر تجي من الفوق، تجي من الفوق وتتهبط. دونك هذه ديريكسيون تراديسيونيل هيرارشيك. وشكون جاب لينا هاد لا ديريكسيون هيرارشيك؟ هو اونغي فايول. اونغي فايول هو اول واحد اقترح علينا هاد لا ستركتور هيرارشيك، وقال بانها مزيانه اكسيتيرا، حيت فيها لينيتي دو كوموندمون،
يعني الشاف كل واحد كيحكم فيه واحد، ما كيحكموش فيه بزاف، وكاين بزاف ديال لي كاركتيرستيك غنوصلوا ليها ملي غنشوفوها وغنفهموها مزيان. كاينه لا ستركتور ستاف اند لاين او لا هيرارشيكو فونكسيونيل. دونك هنا لاين كنعني بها لا هيرارشي، لا لين هيرارشيك، يعني كان لاين كنعني بها لو نيفو هيرارشيك، واحد المستوى في هذاك التسلسل الهرمي. ستاف يعني واحد ليكيب ديال لي زيكسبير، لو ستاف اولا ليطا ماجور. مثلا في العسكر كتلقى ليطا ماجور، دونك هذوك ليطا ماجور ما تيكونوش تابعين لواحد الجنرال ولا لواحد، هذوك ليطا ماجور كيكونوا تيتحكموا في الجيش كامل، ولا هما تيتسموا دي زيكسبير اللي تيعطيو دي زانفورماسيون. بحال مثلا كتلقى واحد لو ديريكتور في التسلسل الهرمي وكتلقى معاه دي زيكسبير. هاد لي زيكسبير غير واحد ستاف، واحد ليكيب خدامه معاه اللي ما خداماش تحت منه، ولكن خدامه معاه. يعني مثلا ما تعطيش لي زوردر ولا ما تاخذش لي ديسيزيون، مي هو تيستاشر معاهم في المجالات اللي هما خبراء فيها، المجال القانوني او مجال المحاسباتي او مجال تنظيمي او مجال، يعني فهو تيعطيو كتكون واحد ليزون دو كونساي، تيعطيوه دي كونساي، هادو كيتسموا لو ستاف. دونك هادي تتخلط ما بين تتميلونجي شويه ما بين هذيك لا ستركتور اللي مبنيه على لي فونكسيون وشويه على لي لا هيرارشي، مي كتركز كثر على لا هيرارشي. يعني كاينين دي بيرسون اللي كاينين في لو ستاف تيكونوا فونكسيونيل، والناس اللي تيكونوا في لا لين تيكونوا كيتسموا اوبيراسيونيل دائمين، يعني هما اللي فعليا تياخذوا لي ديسيزيون و عندهم لو بوفوار، عندهم لوطوريتي. ملي كيكون الاساس اللي عليه غادي نقسم الخدمه هو لي فونكسيون، اللي تنقسم الخدمه على حساب الوظائف، فهنا لا ستركتور المناسبه هي لا ستركتور فونكسيونيل. دونك هنا لا ستركتور فونكسيونيل يعني كتكون واحد البنيه اساسها وظيفي. يعني مثلا تيقدر يكون عندي بزاف ديال لي شيف تيعطيو دي زوردر لواحد السيد. مثلا واحد السيد كيجي واحد كيعطيه اوردر فيما يتعلق واحد الدومين، وتيجي مدير اخر حتى هو تيعطيه اوردر تيتعلق ولكن في دومين دو كومبيتونس اخر. يعني فهنا كتكون لا مولتيبليسيتي دو كوموندمون، يعني اي واحد يقدر يعطي دي زوردر ولا ياخذ دي ديسيزيون في واحد لو نيفو، ولكن كياخذ دي زوردر في مجال التخصص ديالو. مثلا واحد متخصص في لا كونطا تيدوي غير في الكونطابيليتي، يعني مثلا ولا واحد متخصص في واحد البرودوي تيدوي غير في داك البرودوي. باغ كونطخ في لا لين هيرارشيك في لا ستركتور هيرارشيك ما كايناش هادي. يعني انت كيجيك لي زوردر، كيجيك واحد الاوردر غير من عند واحد فقط، كيدوي انت مع الشاف ديالك. دونك الشاف ديالك هو اللي كيقول لك اش دير. ما يقدرش يجي شي واحد من شي سيرفيس اخر ويعطيك شي اوردر، انت كتطبق داكشي اللي كيقول لك هذاك اللي فوق منك، يعني بحال العسكر. دونك هنا في الفونكسيوني لا، تيجي واحد من سيرفيس اخر يقدر يقول لك دير شي حاجه وديرها، ولكن كيامرك في المجال ديال التخصص ديالو. وما هادشي غنشوفوه بالتفاصيل ملي نوصلوا ليه. الا كنت سيدي غنقسم الخدمه على اساس لي برودوي ولا لي بروجي، دونك هنا تنخدم بلا ستركتور ديفيزيونيل ولا لا ستركتور ماتريسيال. لا ستركتور ديفيزيونيل يعني كل برودوي تتكون عنده اون ديفيزيون ديالو، وهذيك لا ديفيزيون تيكونوا فيها لي فونكسيون كاملين. اولا كل بروجي عنده ديفيزيون ديالو. اولا كاينه ماتريسيال هنا تتكون شويه كومبليكي، يعني هي التطور ديال ديفيزيونيل بحيث ان تتكون واحد لا كوميتي ديال الناس تتسمى شيف دو بروجي، وتيبقى يتبدل هذاك لو شيف دو بروجي على حساب لو بوزوان. باغ كونطخ كيكونوا دي بيرسون اللي هما دائمين تيكونوا في لونتربريز، هذوك تيكونوا ديما، ولكن كيكونوا دي بيرسون
اللي كياخدوا لي بروجي تيخرجوا للتيران تيبقاو يتبدلوا على حساب لو بوزوان. هادشي غنشوفوه من بعد. دونك هنا on distingue trois formes de structure. دونك شفنا بان كاين ثلاثه ديال لي فورم ديال لي structures. كاين عندنا لي structures de base qui sont fondées sur l'autorité et le pouvoir. كاين عندي دي structures اللي هما دي structures اللي هما basiques اساسيين traditionnels اللي هما هاد لا structure اولا هاد لي structures هاد البنيات تيعتمدوا على السلطه على l'autorité و le pouvoir. دونك شكون تيحكم شكون تيعطي الاوامر. دونك هنا داك اللي تيحكم راه كيعرف كلشي. دونك هنا كنشوف حنا غير شكون كيحكم يعني بحال hiérarchique ولا fonctionnel. Donc ces deux types de structures sont souvent fait l'objet de contestation. Donc هاد جوج الانواع ديال البنيات يعني كان يعني ينتقدوهم الناس. مثلا certains spécialistes en l'occurrence Alfred Peter Trich Sloan ont procédé à leur aménagement pour dépasser le clivage entre hiérarchique et fonctionnel. Donc هاد السيد هذا حاول يحسن من هاد دار واحد التحسين خدم على هاد لي ستركتور hiérarchique et fonctionnel باش انه ما يبقاش هو يدير واحد التقسيم هاد التقسيم اللي كاين ما بين hiérarchique و fonctionnel. Ainsi, cet auteur a inventé deux autres types de structures améliorées. Il s'agit de la structure staff and line. Donc هو ما بقاش كيفرق ليا ما بين هو ما دارش ليا الناس كانت كتفرق تقول لك كاينه ستركتور هيرارشيك بوحدها يعني كتبازا غير على لا هيرارشي وكاينه ستركتور فونكسيونيل بوحدها اللي تتبازا غير على لي فونكسيون. هو هاد السيد هذا هاد سلون الفريد سلون قال لك السيدي انا غنجمعهم بجوج في واحد لا ستركتور اللي غنسميها لا ستركتور ستاف اند لاين. ستاف اند لاين يعني الا فوا تقسيم مبني على لي فونكسيون و الا فوا فيه لا هيرارشي. دونك كتسمى اون ستركتور باغ ايتا ماجور و هيرارشيكو فونكسيونيل يعني هي راه الشركه راه مبنيه على واحد الشكل ديال التسلسل الهرمي ولكن في كل مستوى في هذا الهرم ديال السلطه تتلقى دي فونكسيونيل اللي تا هما تيقدموا المساعده في اطار لي فونكسيون ديالهم. ودوا ثاني على لا ستركتور ديفيزيونيل. لا ستركتور ديفيزيونيل تتلقى لونتربريز مقسمه لثلاثه ديال لي برودوي. فمثلا كاينه واحد لا ديفيزيون سميتها برودوي ا، ديفيزيون ثانيه سميتها برودوي بي وديفيزيون ثالثه سميتها برودوي سي. بحال مثلا فاش تمشي لا ديفيزيون برودوي ا تلقى فيها لي فونكسيون يعني كنلقى فيها لا فونكسيون فينانسيير لا فونكسيون كوميرسيال لا فونكسيون ادمينستراتيف. فاش تمشي لا ديفيزيون برودوي بي تلقى فيها حتى هي نفس لي فونكسيون. يعني هنا كل ديفيزيون تندير فيها دي ديريكتور عندهم علاقه بدي فونكسيون. يعني هنا تنجمع ما بين لا هيرارشي و تنجمع ما بين لا فونكسيون. داكوغ. اولا مثلا نقدروا نلقاو باغ ريجيون يعني مثلا كاينه لا ريجيون ديال ستات لا ريجيون ديال كازا لا ريجيون ديال المحمديه. مثلا في لا ريجيون ديال ستات كنلقى الناس ديال الكونطا والناس ديال الكوميرس والناس ديال البرودكسيون يعني ادارات. ولكن في الريجيون ديال كازا ثاني كنلقى نفس التقسيم كاينه اداره ديال الكونطا ولا ديال الفينانس اكسيتيرا. دونك تتكون اون ستركتور ديفيزيونيل. هذا pour sa part Jean Kenneth Galbraith. دونك هذا سيدي اختار عليا في البدايه ديال السبعينات القرن العشرين une autre structure complexe appelée structure matricielle ou multidivisionnelle. يعني هو دوا على هذا ديفيزيونيل طورها حيث انه جاب لي واحد لا ستركتور ماتريسيال. يعني الماتريسيال سو فورم دو ماتريس يعني واحد المصفوفه. لي ماتريس غتقراهم في اس 2 في الالجبر غتشوفوا هاد لي ماتريس. دونك فاش تنقول ماتريسيال يعني كاين واحد دي بوين دي كروازمون ما بين لا لين وما بين لوريزون. غنشوفوا هاد لا ستركتور من بعد ملي غنوصلوا ليها.
باش ما نسبقش المراحل. دابا حنا غير كنهضروا على هاد الانواع هادو. دونك توجور على ريشيرش دو ستركتور بيرفورمانت. دونك دائما حنا دابا كنهضروا على هاد لا ستركتور هيرارشيك، لا ستركتور فونكسيونيل، لا ستركتور ديفيزيونيل، ولا هاد ماتريسيال. دابا هاد لي ستركتور كنقلبوا على لا بيرفورمانس. يعني ستركتور اللي تكون بيرفورمانت سافو دير هي واحد لا ستركتور اللي تخلينا نوصلوا لي زوبجيكتيف اللي بغينا، وتخلينا نوصلوا لهاد لي زوبجيكتيف باقل التكاليف، بلو موان دو ركو. يعني تنوصل لواحد لوبجيكتيف، ولكن ما يكونش عندي الغاسبياج دينيرجي، ما تيكونش عندي الغاسبياج ديال لو طون. عرفتي الا كانت واحد لونتربريز كبيره وكتعامل، ما يمكنش ندير عليها لا ستركتور هيرارشيك، باسكو انا لانفورماسيون غتعطل، غيكونوا عندي لي نيفو هيرارشيك بزاف، وهذا الشيء il va bloquer l'entreprise surtout الا كانت الخدمه il nécessite واحد لا رابيديتي واحد لا سامبليسيتي. داكور. دونك هنا على حساب لاكتيفيتي ديال لونتربريز، هذيك كي تكون واحد لا ستركتور efficace performante. Donc les auteurs s'orientent vers la mise en place de structures souples tenant compte de l'environnement mouvant de l'entreprise et profitant de nouvelles technologies de l'information et de la communication. Donc الكتاب تيتوجهوا انهم يحطوا دي ستركتور اللي تكونوا مرنين. هاد لا ستركتور بيان سور تاخذ في الاعتبار المحيط ديال الشركه، تستفد من لي نوفيل تكنولوجي، l'information, l'éthique. Donc leurs recherches sont focalisées sur la recherche de structures plates, réduisant de plus en plus le niveau hiérarchique. Donc هنا هاد الباحثين او الكتاب في هذا المجال ديال هاد كيعطيو نظريات حول التنظيم ديال المقاولات، لا تيوري دي زورغانيزاسيون. فهما تيحاولوا كيقلبوا على دي ستركتور اللي يكونوا مزيانين للشركه وتيتلائموا اكثر مع الخدمه ديالها ومع المحيط ديالها، وبالتالي كيحاولوا علاش ما قدوا انهم ينقصوا من لي نيفو هيرارشيك. دونك شنو هما لي نيفو هيرارشيك؟ هما دوك المستويات اللي تيكونوا في هرم السلطه. مثلا لونتربريز نديرها بحال واحد الموبل، لونتربريز نديرها بحال واحد العماره، تتلقى لتحت ديال السطاج الاول كتلقى لا برودكسيون اولا كتلقى لي زوفريي سونتر اوبيراسيونيل. فوق من هذيك الطاج كتلقى مثلا الناس ديال الريسورس هيومان، وكتلقى واحد الاداره لادمينستراسيون فينانسيير. فوق منها كتلقى مثلا هذوك يعني هنا بارفو كتلقى واحد العماره اللي فيها بزاف ديال لي طاج، كل طاج كيحكم في لي طاج اللي تحت منه وتيتحكموا فيه الطاجات الاخرين اللي فوق منه. دونك هذاك تسمى واحد لا ستركتور هيرارشيك. دونك هما هاد الباحثين كيحاولوا هذوك لو نومبر دي زيتاج كما قلت لكم ديال ديك العماره يكونوا قلال. ما كرهناش حنا الخدمه كلها دار في نيفو واحد، يعني ما يكونوش مثلا انا كيحكم فيا واحد، وهذاك الواحد كيحكم فيه واحد، وهذاك الواحد اخر تيحكم فيه واحد اخر، وكنقويو هذوك الناس اللي عندهم البوفوار كنديروا بحال التنظيم ديال العسكر. لا اسيدي، حنا غنحاولوا نديروا واحد لونتربريز اللي غيكونوا تتلقى تكنيسيان حدا انجينيور حدا اوفريي كلهم تيخدموا في نيفو واحد، تيتواصلوا مع بعضياتهم بكل سلاسه بلا ما شي يبقى يحكم في شي. دونك هنا تنقصوا من دونك هنا فكروا وطوروا حاولوا يجيبوا دي ستركتور اللي هما مودرن، اللي هما ما فيهمش بزاف ديال لي نيفو هيرارشيك. بحال لا ستركتور دو لا بيراميد انفيرسي، يعني واحد لا ستركتور اللي كتلقى لا بيراميد انفيرسي تتلقى هادوك الناس اللي لتحت هادوك لي زوفريي هما اللي تيقولوا لهذاك الباترون اش غيدير. تنقلب انا حيت هما اللي كيكونوا كيواجهوا لا رياليتي. مثلا اولا لا ستركتور دو لا بيراميد روند، واحد لا بيراميد روند، لا ستركتور بوليسيلولير، يعني تكون واحد لونتربريز تتخدم على شكل دي سيلول. كل سيلول يعني كنخدموا على شكل دي زيكيب، هاد ليكيب كدير هاد الحاجه، وهاد ليكيب كدير حاجه، وهاد ليكيب كدير حاجه، وتيتواصلوا بيناتهم، ما كاينش شي واحد كيحكم في الاخر. كاينه لا ستركتور اون ريزو. دونك هادو كلهم دي ستركتور اللي هما مودرن، اللي هما جداد. استفدنا من الانفورماتيك، استفدنا من لا كومونيكاسيون، درنا ابحاث. يعني كنحاولوا هادوك لي ستركتور نقصوا من لي نيفو هيرارشيك، يعني كيكونوا بلا. كيفاش
بحال مثلا في جوجل، تدخل مثلا لجوجل تلقى كلشي خدام في نفس النيفو، ما كتعرفش شكون هو المدير ولا شكون هو لو تكنيسيان، شكون هو الانجينيور، شكون هو لوفريي. كتلقاهم كلهم بيرو حدا بيرو حدا بيرو، يعني كتلقى واحد لا ستركتور بلا كلنا خدامين تنخدموا، راه معروف شكون هو مول الشركه ومعروف شكون هو هادي، ولكن كتلقى كلشي بحال بحال، كلشي خدام عنده نفس لا فالور. Donc aucune structure n'est bonne dans l'absolu car l'entreprise ne évolue pas dans un cadre figé. Donc ما كايناش شي structure اللي واو هي احسن structure وهي اللي غتكون صالحه لكل زمان ومكان. l'entreprise تتطور، ماشي l'entreprise ما تتطورش في واحد الاطار اللي هو ثابت، دونك داكشي مبدل. دونك هنا l'entreprise il faut s'adapter à la demande y compris en modifiant sa structure. donc l'entreprise تتكيف، يعني تتكيف، تتكون مرنه، تتكيف مع لا دوموند، تتكيف مع لونفيرونمون ديالها. دونك لونتربريز كتقدر تبدل لا ستركتور ديالها. تقدر لونتربريز في الاول تتكون ايرارشيك، شويه تتولي فونكسيون، تتكون في الاول ايرارشيك وفونكسيونيل مثلا. شويه لونتربريز مثلا تيوليو عندها بزاف ديال لي برودوي، تتولي مثلا ديفيزيونيل. تقدر لونتربريز يوليو عندها بزاف ديال لي بروجي معقدين تتولي ماتريسيال. تقدر لونتربريز مع الوقت الا تبدلت طبيعه الخدمه ديالها تبدل عاوتاني تولي سيلولير بولي سيلولير ولا شي حاجه بحال. دونك كنشونجي، ونقدر ميم ندير انا واحد لا ستركتور اللي ما تتشبهش لهادو اللي شفنا دابا اللي توصلوا ليهم هاد الباحثين. تندير واحد لا ستركتور ديالي اللي انا غنصنعها، كنختار واحد البنيه، واحد الطريقه باش كنقسم الخدمه ديالي، باش كنشوف شحال غيكون عندي التنظيم ديالي. داكوغ. دونك غير هو التقسيم اللي تيكون افقي ماشي هو التقسيم العمودي. التقسيم العمودي هو شحال غيكون عندي ديال لي نيفو ايرارشيك، واش بزاف واش شويه ولا ما غيكونش كاع. والتقسيم الافقي هو كيفاش تنقسم لو طرافاي لي فونكسيون مالينا. دونك هنا شنو كنتسائلوا كنقولوا il faut choisir une structure type ou créer sa propre organisation. دونك هنا واش غادي نعزل واحد لا ستركتور اللي معروفه، يعني واحد لونتربريز تختار انها تخدم بلا ستركتور هيرارشيك او لا بلا ستركتور ديفيزيونيل، يعني تنختار واحد لا ستركتور تيب اللي ديجا كاينه معروفه، او لا غادي نخلق واحد لا ستركتور ديالي خاصه بيا. دونك هنا شنو هما لي كريتير دو شوا بريفيليجي بور كريي سيت ستركتور. دونك شنو هما الخصائص اللي غادي نعتمد عليها باش نصاوب هاد لا ستركتور هادي. واش غنعتمد على لا هيرارشي ولا غنعتمد على لي برودوي اللي عندي، غنعتمد على لي فونكسيون. من بعد فوتيل موديفي لا ستركتور دو لونتربريز. دونك هنا تنشوف راسي فواحد المرحله ما واش خصني نبدل لا ستركتور. دونك مثلا تنكون انا خدام بواحد لا ستركتور مي تنوصل لواحد المرحله اللي طبيعه الخدمه ديالي تتفرض عليا انني نبدل هذيك لا ستركتور. دونك وهنا فين غادي يجي مينزبرغ، اونري مينزبرغ غادي يزيد اضافات كثيره لهادشي. دونك لابور دو اونري مينزبرغ اي انريشيسون دون سو دومين. دونك في هذا المجال هذا اونري مينزبرغ غادي يعلمك كيفاش تصاوب لا ستركتور ديالك، غيعطيك واحد الادوات وغيعطيك واحد المجموعه من العناصر اللي غادي يخليك انت راسك تصاوب لا ستركتور اللي تتناسبك. Donc il s'efforce de montrer comment les organisations se structurent pour s'adapter à leurs besoins. Donc هو غيبين لينا بواحد الطريقه واعره كيفاش لي زونتربريز لي زورغانيزاسيون تيختاروا دي ستركتور، يعني تيختاروا واحد لورغانيزاسيون ديالهم، تيختاروا واحد البنيه باش ان هذيك البنيه تكون اكثر ملائمه للاحتياجات ولا الانتظارات ديال ديك الشركه. دونك كل شركه حسب شنو باغا هي، كيفاش خصها تخدم، لي بوزوان ديال المارشي ديالها، كيفاش كتعزل واحد البنيه واحد لا ستركتور. دونك فوالا. دونك حنا في هذا الفيديو هذا شفنا غير هاد الانواع ديال لي ستركتور وكيفاش تيتصاوبوا، شنو هي الاساس علاش تنختاروهم، وكيفاش اننا
ممكن اننا ندوزو لدي ستركتور جداد اللي هما مودرن. دونك شفنا لا ستركتور هيرارشيك فونكسيونيل ديفيزيونيل ماتريسيال. شفنا لي ستركتور اللي هما جداد بحال بيراميد انفيرسي لا بيراميد روند بوليسيلولير ستركتور اون ريزو. شفنا الامور اللي خصني نتسائل واش غادي نختار ستركتور كاينه اولا غادي نختارها وحده ديالي. شنو هو الكريتير اللي على اساسه غادي نقسم الخدمه، واش خصني نموديفي لا ستركتور ديالي في واحد المرحله. دونك هنا اونري ميزبورغ غادي يجيب ليا بزاف د الحوايج مهمين في هذا المجال، وغيورينا كيفاش لي زورغانيزاسيون تيعزلوا واحد الستركتور اللي تتماشى اكثر مع لي بوزوان ديالهم. دونك من بعد غادي نبداو نشوفوا لي ستركتور دو باز اللي شفنا. لي ستركتور دو باز هما هيرارشيك فونكسيونيل هيرارشيكو فونكسيونيل ديفيزيونيل اكسيتيرا. بحال لا ستركتور فونكسيونيل اللي غنشوفوا ان شاء الله في الفيديو الماجي. وابري غنبقاو نشوفوا لي ستركتور دو باز، غندوزو لي ستركتور مودرن بحال هادو اللي شفنا بيراميد انفيرسي بيراميد روند بوليسيلولير اون ريزو. ومن وراها غادي نشوفوا هذاك الشيء اللي غيجيب لينا اونري ميزبورغ كيفاش لي زورغانيزاسيون تيديروا لي ستركتور باش يكونوا مزيانين مع لي بوزوان ديالهم. دونك بالتوفيق والى اللقاء.